انا عملت غنية ما فتحت لكم قبل live اطمن عليكم، شوف كيف طاقاتكم، كيف حماسكم، كيف اموركم. والله وانا مشتاق للايفاتي القديمة، بس تتذكروا مرة بإحدى اللايفات كنت فاتح لكم اياها بدبي، قلت لكم بيوم من الايام حيمر علينا وقت ما بقى حنكون قادرين نفتح live اكثر، لانه عم كون عم لف العالم لشوفكم live، وهذا الشيء فعلا عم بيصير. بس انه صدقا اي وقت عم بينفتح لي لحتى افتح معكم، شو؟ ثواني، اي وقت عم بينفتح لي لافتح معكم live عم بفتح live. Okay، بدي اجي على حفلة العقبة. Sold out حفلة العقبة baby؟ نعم. Sold out؟ Sold out قصدي بطريقة لطيفة، sold out والله راحت عليك. عادي بشتاق له غيري فيك، عادي عمره الغدر ما يفيد، عادي حاجة تعلقني فيك، عادي ان شاء الله غيري يرضيك. عالدم عالدم ولك سوا، حق صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو، والعشرة ما تهون لو عأزاي نوا. خلص. شربل انا بكرهك. ميرسي. كل حدا بيعمل مصلحته. كون بدنا ننبسط مع بعض. يا جماعة بتهون صدقا غنية ليش أنا حابة كتير وبتعني لي كتير، لأنه بعرف قد إيه موسيقيا فيها جانب كتير جديد، ولأنه خلص يعني من يا ليلو يا لعين وصبرا ووين وجيناك تقلدوا بما فيه الكفاية، بنقدم شيء يتقلد خلص. فهموني صح. في شوي صغيرة مش بقيان كتير، تقريبا اغلب الحفلات تبعتنا sold out يعني، بس انه في اماكن صغيرة بعد. شو بتخبرونا؟ شو في اخبار حلوة؟ اشتقتوا لي قد ما اشتقت لكم؟ والله حامل حفلة بالعراق وحامل حفلة بليبيا، بس حفلة ليبيا شو وضعها؟ بالمبدأ حفلة ليبيا تأجلت هلا نهار الأربعاء. 99% حفلة ليبيا بسبب ما بعرف في ظروف بليبيا أدت لأنه تتأجل الحفلة، فغالبا حفلة ليبيا فقط تأجلت، باقي الحفلات مستمرة. وبتهون يا قلوب. مش قادر اسكت، علقانة براسي الغنية. بدنا نعمل استطلاع رأي، بدنا نعمل استطلاع رأي يا شباب. Okay، جهز حالك؟ جاهز. تفضل اخوي قلون. تفضل. بتهون بشو بتحسسك؟ عظمة. والله بلا مزح. والله العظيم، وانت بتعرف اي مقطع قصدي. Okay، بشو بس تسمع بتهون تتذكر شي من اغانيه؟ او بتحس بنفس الشيء حسيت. بشيء من هلا النت. okay مشي الحال، مشي الحال. مش الحال؟ حل مشكلة الانترنت ولا لا؟ عم يعلق اليو؟ عندك لا، انت مبين. بتهون مثل اللي دار؟ اكيد اهم، اكيد اهم. هلا كلهم اولادي يعني، كل اغاني اولادي، بس انه بتهون هيك إلها هون رائع، إلها قيمة كثير غالية عندي، وبالاخص انه في كلام جديد علي يعني، فهمتوا علي؟ لا ماشي. بتهون مثل دوالي ممكن، ايه ممكن. ليك وتوالي صوت وحب وبيتوالي والله وعلى عيون رسيلة. صرنا مشابهينها بكل الاغاني يعني هي بتشبه نمط الشامي يعني ببساطة. ليش في حية بالكليب؟ Good question. شو اسمها كان الحية؟ جمال. صراحة الحية صار لها شي شهرين ما نامت من وقت التصوير. شو؟ حرام. ليه؟ عندك بالبيت؟ ايه شربناها 3 in 1. ايه شو بكم؟ شو خلص؟ ربنا دخيلك اليوم. وعالدم عالدم ولك سوا حق صوت اللي دوا ما بيعوا لاخو، والعشرة ما تهون لو عأزاي نوى. كمل. خلصت الغنية صارت كلها على ال social media. لا ابدا. يخبرني ربكم عندنا كثير مفاجآت، وعم نصور The Voice Kids وعم بيصير فيها كثير اشياء حلوة. كثير حكون مبسوط بس يبلش انعرض The Voice. حتشوفوا side جديد مني، حتشوفوا شيء كثير لطيف. انا كثير مستمتع بكل شيء عم عيشه بهالفترة بسببكم انتم. انا باحسن مراحل حياتي الفنية. يعني ما كنت بصراحة، دائما بقول انه انا بحلم وحلمي كبير وكل شيء، بس انتم حطيتوني بمكان صدقا اكبر من حلمي. فاذا فيني اقول عن جد شكرا لحدا بهالحياة هو انتم، لانه يقبرني ربكم. 22,000 بني ادم فاتحين عم تسمعوا سآلتي، يعني ولا اهضم بالحياة. من هذا المنبر، من هذا مو هذا، جاء على بالي اشكر شربل على تفانيه في العمل، وانه ركب لنا افضل الديلات في العالم العربي، وعم بيطلع الشغل بافضل طريقه بالعالم. ميرسي شربل، you are great. You are great too. ميرسي. اليان دبس، حاب اقدم لك رسالة شكر وامتنان. مين امتنان؟ بسرعة الكار. الشاب قدام نسينا نسأله شو يشرب هيك. مين قدام؟ ما بيأثر، هو بيأثر. قول شو بس. حرام قاعد فرفشينا. اسحب ال iPad اللي عندك. ال iPad اسحبه كله. Sorry يا guys. مكتوب عليهم شيء او ما بنعرف؟ من عندك هيك بس دزه بيدك، هي ال iPad. ايوه قوي قلبك، قوي قلبك. اياهم شو؟ بده يخلص رحلة الامتنان والشكايات. انتوا طلبتوا ثلاث شغلات زي بعض، هاي موكا كاتب عليها؟ انا frappuccino وين تبعي؟ موكاتشينو. شو بسموها؟ موكاتشينو frappuccino. هي بالشلمونه؟ هيدي black دوقها. لا مش شلمونه. دوقها. اوعى اوعى، انا بقول اسحب هذيك وحطها محل ثاني. نعتذر انه حاططكم هيك. شربت. استنى شوي بس، زبط رجلك بعينك شوي. يلا بعيوني بعمرك. okay. اسحبها على الجهة الثانية، افتحها. فتحتها. عشان تاكل الكيك. شكرا. بس سكرها، سكرها هون. اكبس على هاي وارجع على ال home وظبط له. بس sorry مش مفهوم شيء. فيك تعيط له. لا هي هيك تنشرب. مكتوب عليها هيدي موكا، موكا تشينو. ها black. ها شو؟ يعني مكتوب على على فكرة wow كثير طيبة. حبيبي. نعتذر، فاصل اعلاني قليل جدا ونعود بعد قليل. قصدي عم نظبطها. شو بيانات الامور معكم؟ ايه يلا خلص ماشي الحال. هاي الكيك. خلص خلص. هاي لك. هي الي؟ مظبوطة. هي بس كثير طيبة على فكرة، ابطال على فكرة. حتى ال cup كثير. إيه. اسف كثير طيبة. المهم بكفي. شكرا اليان دبس لانك موسيقي رائع، انسان رائع، وانسان بتجنن، منارة للاجيال القادمة، وانك واقف حدي مسرحيا وبالاستوديو وبكل محل. يوبرني ربك، you are amazing. اليو نادر حكيمنا ودكتورنا الشاطر، ال creative العسل اللي بجنن. ميرسي لتفانيك في العمل بآخر فترة. You are great. خلصنا. شو طيبة. كثير طيب. مش معقول. خليجي انا بعدها بعرفي. بدي لكم شيء واحد اليوم قبل ما اسكر ال live. My color eyes green. شربل. اخ يا الله. شربل اليوم is your day. رح تنزل بالمكان. زلمة كثير بحبه، كثير بحبه reaction اته. عرفت هاي النظرة تبع باباي. Oh my god, oh my god, عم بشرب frappuccino. وعادي. okay نت كتير عم بيعلق. انا بحبكم كتير، انبسطت اني حكيت معكم وشفتكم. انتبهوا على حالكم، تربة هون لانه بتجنن. سويد، نروج، قرطاج، يقبرني الله اللي خلقكم شو بحبكم. ميرسي على كل الاشياء اللي عم تعملوا لي اياها.